السادة والسيدات والسادة الزملاء الأعزاء، هنتكلم النهاردة في قانون جديد من قوانين الخاصة بدولة الإمارات العربية المتحدة عن موضوع مهم جدا في الأوقات اللي احنا بنعيش فيها ديت، اللي خاصة بالحرب وخاصة بالإرهاب وخاصة بتحويلات الأموال وخاصة بالبيتكوين والخاصة بسلسلة التحويلات الجديدة اللي العالم كله قايم عليها. جمع المشرع الإماراتي 3 موضوعات في موضوع واحد في خاصة بقانون غسل الأموال. المشروع بقانون المرسوم بقانون رقم 26 لسنة 2021 جمع فيه قانون غسل الأموال، قانون مكافحة الإرهاب، ومكافحة العمليات أو الجماعات الغير مشروعة المقصود بيها الجماعات الإرهابية. يعني إحنا عندنا المرسوم بقانون رقم 26 لسنة 2021 دخل قانون غسل الأموال مع الجماعات الإرهابية ومع مكافحة الجماعات المتطرفة. طيب، اللي يهمنا في هذا الموضوع وهو المسائل المتعلقة بقانون غسل الأموال، لأن المرسوم بقانون رقم 26 لسنة 2021 اتكلم فيها على المسائل الخاصة بالتحويل ومراقبة وحدة غسل الأموال بالبنك المركزي وبقسم الجرائم الاقتصادية في البنك المصرف المركزي وفي القيادة العامة لشرطة دبي، اللي هم بيتابعوا كافة الأموال اللي بيتم تحويلها وبيتم العمل فيها وبيتم إنشاء كيانات من أجل أن تكون وعاء لغسل هذه الأموال لوصول ليها إلى إنشاء حسابات بنكية لإيداع هذه الأموال فيها. الموضوع ده يا جماعة من الموضوعات الهامة جدا، أو اللي لابد من الزملاء المحامين الاهتمام بكافة تفاصيلها، لأن قضايا غسل الأموال من القضايا المعقدة بمكان، واللي لابد أن تكون المتابعة فيها في عدة جهات، تبدأ من وحدة مكافحة غسل الأموال اللي موجودة في كل قيادة شرطة أو قيادة بوليس خاص بالدولة، وبتسلم للمصرف المركزي اللي موجود فيه قسم بيكافح الجرائم الاقتصادية اللي بيتم تحويلها من خلال بعض الحسابات الوهمية ومن خلال التعامل على العملة الجديدة اللي خاصة بالبيتكوين والعملات المشابهة ليها. دي مسألة جدا مسائل مهمة عشان انت كمحامي تبقى عندك خلفية لما بيجي لك قضية سواء جلحة او جناية في موضوع غسل الاموال، او مسألة من المسائل اللي بيتم فيها اتهام صاحبها باجراء عمليات غير مشروعة وبتصب في النهاية في جانب عمليات إرهابية. لازم أنت تكون عندك خلفية أنا هبدأ منين وهنتهي فين. طب أنا هقبل هذه القضية ولا أنا مش هقبلها؟ لأنك أنت حتى كمحامي استخدام حساباتك البنكية من خلال حساب المكتب بتاعك لابد أن تكون واعي جدا ليه، لأن هذا الحساب من الممكن أن يستخدم ويدخل ضمنه بعض هذه العمليات المشبوهة. يجي لك موكل وبيقول لك والله انا بفتح عندي مشروع عاوز اقيمه في دبي او في اي اماره من الامارات اللي موجوده داخل الدوله، والمشروع دوت هيحتاج مني ان انا احول مئات الملايين من الدولارات او ايا كان المبلغ اللي هيتم تحويله. فممكن يا استاذ انك انت تديني رقم حسابك واقوم بهذا التحويل عليه، وتصنع لي بعض المستندات اللي من خلالها هقدر ان انا احول المبالغ ديت واقول ان هي محولة لاقامة هذا المشروع. مصيبة. وقع المحامي كمتهم في هذه الواقعة.
انت اذا شعرت كمحامي بان هؤلاء الموكلين اللي بيترددوا عليك وبيحاولوا ان هم يدخلوا تحويلات، خصوصا لما تكون تحويلات بمبالغ كبيرة على حساب خاص بيك، لابد ان او حتى على حسابات خاصة بكيانات تانية، وشعرت بان هذه الاموال فيها شبهة او انها دخلت من اجل عملية غسل لهذه الاموال، انت عليك في الحال بانك انت تقوم بابلاغ وزارة العدل وفقا للمنشور والكتاب اللي موزع على مكاتب المحاماة. لان في الحقيقة وان كنا احنا نعمل في حقل القانوني، الا ان احنا برضه من الممكن ان نكون مستهدفين. فقضايا غسل الاموال من القضايا اللي هي مش عادية. وبمعنى ايه مش عادية؟ بمعنى ان القائمين عليها بيكونوا محترفين في هذا النوع من الاعمال المالية والاقتصادية. وانتوا بتشوفوا معانا ممكن يكون محلات مفتوحة بشكل يعني فيها نوع من البذخ في المصروفات وفي الديكورات، وممكن هذه المحلات لا تقوم بالبيع ولا بالشراء لمدة طويلة جدا، ولكن تنفق العديد من الأموال على مثل هذه المشروعات والمحلات فقط من أجل غسل وتبييض هذه الأموال. وتبييض الأموال من العوامل اللي بتضر بالاقتصاد الوطني ضرر كبير جدا. ودائما قضايا غسل الأموال يعني تتقاطع مع القضايا اللي خاصة بالاتجار بالبشر، مع القضايا اللي خاصة بالاستغلال الرقيق الأبيض، الدعارة، مع القضايا اللي خاصة بالمخدرات. تتقاطع كل هذه التهم والجرائم مع بعض، لأن غسل الأموال دائما يأتي من مصادر غير مشروعة. هيجي منين؟ إما هيجي من تجارة سلاح، إما هيجي من تجارة مخدرات، إما هيجي من تجارة الفسق والدعارة. مفيش لها أي مصادر تانية غير كده، وإلا مش تبقى غسل أموال. هتبقى الأموال أموال سليمة إذا جاءت من مصادر مشروعة. فخلينا إن إحنا نتكلم على الجريمة نفسها. غسل الأموال من الجرائم اللي لابد أن ينتبه ليها المحامي لما بتجيله قضية زي دي في مكتبه، وينتبه من الخدمات القانونية اللي مطلوبة منه إن هو يعملها، ومن عقد الأتعاب اللي هو بيوقعه مع الموكل، وعدم استخدام حسابات المكتب المحاماة البنكية في أي أعمال تخص هذا الشخص المتهم بغسل الأموال. مش بس كده، لا، ده لابد إن هو يكون مفتح عينه كويس قوي في المبالغ أو الموضوعات اللي بيتم الحديث معاه فيها إن هو يقوم بيها. يعني جهز لي العقود، جهز لي المستندات. انا عاوز اشتري مثلا قطعة ارض بتزيد عن 100 مليون دولار او 50 مليون دولار، او انا محتاج ان انا اخد البناية الفلانية اللي هي بتوسع حوالي مثلا 70 80 طابق. فطبعا بنتكلم في مبلغ يعني لا يقل عن 300 400 مليون درهم. هذه الاتفاقيات اللي بتتم من خلال مكاتب المحاماة لابد أن يكون مكتب المحامي كامل الشفافية في التعامل مع هؤلاء الأشخاص، وإن هو بيخطر وزارة العدل في المكتب المخصص بذلك ويقول لهم يا جماعة أنا جاني 1 2 3. فلا بد أن يعني هم بقى بيقوموا بالعمل اللي خاص بيهم من تحريات، من إبلاغ المصرف المركزي، من إبلاغ الوحدة الخاصة بمكافحة غسل الأموال، المسائل دي كلها. أنا حبيت إن أنا أعالج في هذه الحلقة نقطتين في الحقيقة. النقطة الأولانية إنك أنت كمحامي لابد أن تنتبه أن قانون غسل الأموال قد وضع
مع قانون مكافحة الإرهاب وضع مع قانون مكافحة الأعمال الغير مشروعة، كلهم أصبحوا قانون واحد وفقا للمرسوم بقانون 26 لسنة 2021. والجرائم الواردة في هذا المرسوم بقانون موجودة وتقدروا تطلعوا عليها في هذا القانون. أما على الجانب الآخر الكلام عن حمايتك أنت كمحامي، حمايتك أنت كمكتب محاماة، بأن أنت لا تتورط مطلقا بقصد أو بدون قصد في مثل هذه الأعمال، لأنك أنت ساعتها هتكون في موقف لا تحسد عليه. قانون غسل الأموال وجرائم غسل الأموال من الجرائم اللي بتحتاج فطنة عالية جدا من المحامي، وبتحتاج منه الكلام والتدقيق في كافة التفاصيل، وبتحتاج منه الوقوف مع موكله وفقا لاتفاقية الأعمال اللي بتحال ما بينهم وبين بعض. أتعابي واضحة هيتم سدادها وفقا لهذا النظام. مفيش أي تحويلات تتم على الحسابات اللي خاصة بالمكتب بمبالغ عشان تستخدم لهذا الموكل في مشروعاته. لابد أن يكون المحامي يقظ، لأن غلطة الشاطر بألف، وخصوصا ما بيقعش إلا اللي فاهم ومطلع على كل هذه التفاصيل. وضحت لكم المسائل ديت، أرجو إنك انتوا تهتموا بيها وتحطوها يعني في كامل اهتماماتكم، لأننا بالفعل يعني بنتعرض لمواقف لا تقل عن المواقف اللي بيتعرض ليها الأشخاص العاديين. فشكرا جزيلا، وأرجو إنك انتوا تكونوا استفدتوا من إن أنا بعمل بس ضوء سبوت على مسائل قبل أن تقع في وقت إحنا مش هنقدر ساعتها يعني نفلت منه. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله.